البنات، نشارك معكم الطلبيه ديال زبونتي من سويسرا. بغات خمسة ديال القطع مخيطين، ما شاء الله، شي حاجة غزاله. هذا كطلع غزال غزال غزال. شوفوا، درت ليها خياطة évasée وخدات هذا وخدات معاه حتى هادو. خصني نوحلهم لكم، صراحة غزالين جاو في الخياطه. غنوريكم الخياطة كي دايرة بلاتي. شوفوا لي هذا كي جا كيهبل، ما شاء الله، الخياطة غزاله. وهذا هي بغات الكمام 3/4، المهم درناهم ليها 3/4 و évasé، شي حاجة غزاله. غنوريكم الثانيين. هذا حتى هو غزال، ضربوا لي على ال finition، راه شي حاجة غزاله، الخياطة واعره، خياط ما شاء الله عليه، يعني ما كيحشمنيش. شوفوا، شتي؟ المهم بغيتكم تشوفوهم مخيطين. انا نوريكم لتحت كاع. شوفوا ال finition ديالو. غادي نقلب لكم نيت واحد باش تشوفوا، خليكم معايا في الفيديو باش تشوفوا كل شيء. شوفوا ال finition ما شاء الله. دابا نقلب لكم الثالث. هانا تاني على جوهره، ما شاء الله ما شاء الله، غزاله كطلع. شوفوا الكميمات، غزاله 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 ما شاء الله، الحرير ديالها كيهبل. هانتي اختي، شوفي لي هذا، بغيت نعلقوا لكم لحقاش راه غزال سطاني، ما شاء الله، كيجا كيهبل. شوفوا، واعر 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 ما شاء الله. شوفوا هذا قلبتو لكم باش تشوفوا كيفاش دايرة الخياطه، كيفاش دايرة ال finition. شوفوا ما شاء الله، يعني هذا قدام كي كيجي، هذه كتجي نازله. OK، شوفوا الكميمات بلاتي، هانتوما وتقولي شو بغا يتقاد. المهم فين لكم الثاني؟ المهم ها هما الكميمات من اللور ديالهم. شوفوا ما شاء الله، خياطة نقية نقيه. فاش كنقول خياطة نقيه، شوفوا كيخلي هاد شوية هذا باش الواحد ما تعرف تغليطي ولا شي حاجة تلقاي ما تزيدي. OK، من التحت انا غنوريكم من التحت. ما كتعرفيش بعدا واش القدام ولا اللور، هذا واش الدخلاني ولا البراني، قد ما ال finition مخدومة واعره. كي جاكم البنات؟ اللي بغات شي حاجة البنات، هذه البنت ديال سويسرا شاركت معكم الطلبيه ديالها. البنات اللي في اوروبا، اللي بغات شي حاجة مخيطه وتواب اللي بغيتو، مرحبا بطلباتكم.